البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير فيما كتشوفوني حاليا. جو سي كغبرت لكم شحال هادي ما درت فيديو، مي اونفان سورتو سبورت هاد الفيديو هادي اللي كانوا في سناب شات. كنت وريتكم البرودوي كنتكم وليت كندير في الدار، كيعطيني الريحه زوينه واللي كيدخل كتشم فيها. يعني بالنسبه للحوايج، بالنسبه للتعطر ديال المنزل، المهم كلشي كنديرو بان سول برودوي وصافي ديزاين. وانا كنستعمل هذا البرودوي، ولكن او ديرنييرمون وليت كنستعملو بطريقه اخرى. دونك بغيت نبارطاجيها معكم، وما كنتش بغيت نقولها لكم في سناب قلت لكم حتى تشوفوها في الفيديو. دونك اللي مازال ما كنتوش عندي سناب شات ديالي، مرحبا بكم عندي. يعني كنبارطاج بلا ترويك وسورتو دي ترويك اللي ما كنبارطاجيهمش في اليوتيوب، بحال التفرويح الحماق وداكشي اللي ما كنديروش في اليوتيوب كنديرو في سناب. و فوالا دونك بقاو معايا باش نوريكم البروميير برودوي اللي بروميير اسوس اللي غادي نوريكم لو برودوي. دونك اول حاجه قبل ما نوريكم لي زاسوس بغيت نوريكم لو برودوي اللي هو هذا لي نور اللي انا كنستعمل بالنسبه للحوايج. سواء كنستعمل هذا الفيولي هذا ولا هذاك الدوري كيعجبوني. دونك دارنييرمون خديت هذا، كانوا دايرين بروموسيون ان اشا ان غراتوي وقيلا، ولا الدوزيام موان 50%، ما عقلتش اكزاكت. وخديت هذا، مي ريحته مهم هذا ما عجبتنيش بزاف ريحته، با ترو. مي هذا كتحمقني ريحته رائعه. دونك البنات اللي كيقلبوا شي برودوي بوغ اللي يخلي لهم ريحه زوينه في البرودوي ديالهم، ننصحكم بهذا، الي توب. البروميير اسوس اللي كنستعمل بهادو الليكيد اللي كتبغي كتعين ما كتاخدي البرودوي باش كيخليو لك في الدار، باش كتبغي تشفي ريحه زوينه. سورتو واحد البنت اون ابوني في سناب قالت لي عافاك شي حاجه، كنعيا ما نشري لو برودوي باش كنجفف الريحه ما كتبقاليش مزيان. دونك ننصحك تاخدي اون بتي بوشون ديال البرودوي وديريه في الماء ديال الفسطل اللي غادي تشفي به، ومعاهم شويه ديال البيكربونات دو صود، وغادي تشوفي الارض او ميم طون غادي تنقع لك ديجا دو غادي تعطي لك واحد الريحه في الزليج ديالك زوينه، وتبقى حتى في لابياس ريحه زوينه. خديت هاد لي بي هادو اللي كيديروا على اللي كاينين على هاد الطريقه هادي، ريحته غزاله يا البنات، عرفتي ريحته زوينه. دونك هما تجيبي بحال هاد الشكل هكا زوينين، الريحه ديالهم غزاله. دونك ابخي انا ما عجبونيش بزاف في لا ليسيب، يعني جاوني ما عرفتش، ما جاونيش ترو بحال ليكيد عجبوني حيت مولفه وقيلا كندير العبار ديالي ولا ما نعرف. دونك قلت غادي ندير بهذا دي زوطر استيوس باش نعطر باغ اكزومبل بحال لا بياس، بحال البلاصه ديال الماريو. كيعجبني انا فاش اون فوا كتحلي الماريو كتخرج ديك الريحه زوينه، وحتى الحويجات كتكون فيهم الريحه زوينه. كتعجبني هاد الطريقه هذه ونصحكم بها البنات، فريمون زوينه. يعني كتبقى حتى الحوايج كيكون فيهم حوايج ريحه زوينه، والماريو ولا بياس كتبقى فيهم ريحه زوينه. دونك اول حاجه كنحتاج هي القرعه هذه ديال ايكيا، خديتها من ايكيا اللي فيها هاد راس باش تجينا سهله، ما عرفتش شنو سميتها، مي اونتوكا كنا كنقولوا لها بشيت دونك باش كتجي سهله للرش. دونك هذه عجبتني وشلتها وغسلتها مزيان. ثاني حاجه غادي نحتاج البيكربونات دو صود. دونك انا كنتسلاو لي البيكربونات دو صود، دونك خديت هذا حتى هو لا ميم شوز ديال كريستو دو صود، فعال حتى هو بالنسبه للميناج والنيطواياج وكلشي. كيف عندك البيكربونات دو صود وهذا راه لا ميم شوز. وكاس ديال ما يكون سخون، ما يكونش بارد، يكون سخون. والمهم الاساسي هما هاد لي بي هادو ديال لودور، هما اللي كنحتاج. يعني سواء عندك هاد لي بي هادو او عندك ليكيد، يعني راه نفس الشيء. يكون عندك هذا ولا هذا راه لا ميم شوز، يعني غير تكون ريحته زوينه. انا كنفضل هذا الفيولي هذا تعجبني، هذا البلو ماشي بزاف، ما عرفتش جو سي با ترو بلو، مي هذا كيعجبني بزاف. يعني الا ما كانوش عندك لي بي تقدري ديري هاد الطريقه هذه بالليسيف ليكيد. دونك نبداو على بركه الله، بحال ندير لكم شي وصفه. دونك كنفيرسي الماء اللي عندنا، يعني على الثمن القدر اللي انت باغا. انا درت شويه ديال الماء 8 كاس باش يجيني غير نص، يعني كل مره نقدر نعاود نبقى نستعملو. غادي ناخذ 2 معالق ديال البيكربونات، وتقدروا تزيدوا لهم حتى لي زويل اسونسييل الا بغيتوا تزيدوا تعطروا الدار. ممكن تسمعوا خمس تعطروا الدار يعني بنكهه زوينه، تقدروا تزيدوا لهم لي زويل اسونسييل بحال الخزامه، الفاني، المهم انتي ولو ديالك. دونك دابا غادي ندير 2 ديال المعالق ديال ليبي، وغادي نحركهم نخليهم يذوبوا، ونخلي الماء ديالي حتى يبرد عاد باش نوضعوه في القرعه. لانني الا وضعته هكا ديريكتومون في القرعه الماء سخون والقرعه تقدر تذوب، ومهم الاحسن تيفيتيو وتخليوه حتى يبرد عاد غادي نوضعوه في القرعه.
بقات في يدي، بقات في الماعن، ريحته زوينه. و اون فوا تيتسالي كتعاودي كديري الكميه اللي بغيتي. يعني دابا انا هادي راه غادي دوز ليا، يعني راه غير رشه ولا جوج رشات راه تيعطيو يعني سي سوفيزون. ماشي كتخوي القرعه كامله حتى كتفزقي المخده، ولا غير هكا بشيت في الفراش صافي. دونك فوالا، دونك هذا زوين، كنتمنى تجربوه غادي يعجبكم. بالنسبه لهاد لاستيوس هادي اللي دابا غادي نوريكم، دونك كناخذ مشيت خديت هادو من اكسيون اللي كديروا فيهم دي بتي بيجو، دي بتي تروك مهم، ولا حتى كاين اللي كيدير فيهم لي دغاجي وداك الشيء تاع راسات. دونك هما على هاد الشكل هكا زوينين ترونسبارون. وتقدروا الا ما كانوش عندكم تقدروا تاخذوا غير هادوك اللي كنديروا مع الحوايج كيتصبنوا، تقدروا ديروهم حتى هما تطويوهم في كيس. دونك انا هادو كيجيوني بلو براتيك وحسن كنفضلهم هكا باش نعرفهم ما غاديش يتحلوا لي. دونك غادي ناخذهم، وكناخذ هاد لي سيغ هادو لي نور. غادي ناخذ واحد الكميه، باغ اكزومبل الكميه اللي بغيت، ماشي ضروري تكون كميه كبيره، وغادي نوضعها فيها. وكتوضعي غير شويه وكتسدي هكا وكتحطيها حدا الحويجات ديالك، حدا جهه الصبابط، المهم فين ما بغيتي نتي الريحه تبقى عاطيه. تقدروا ديروا بزاف، مي انا جوست هاد شويه هادي راه ديجا كتعطي الريحه ديالها، كتجيني فريمون براتيك. وماشي ضروري ديروا هاد لاتيغ هادي، تقدروا ديروا عده اشياء اللي كيتوضعوا هكا وتحطوهم حدا الحويجات. وبالنسبه لحدا الصبيبطات تقدروا ديروا لي بيكربونات دو صود، ديروها فيهم وتحطوا حدا صبابط الا كانوا كيعطيو صبابط الريحه. دونك فوالا، من بعد ما درتهم كاملين كيعطيونا على هكا دي بتي ساشي، وكتبقاي كتشديهم وكديريهم، كيجيو فريمون براتيك وعطات الريحه جد رائعه. وتقدروا ديروهم حتى هكا في طبيقات وتخليهم هكا دي بتي ديكو، او ميم طون راهم عاطيين الريحه زوينه بحال اللي كنا كنديروا في العراسات، بحال هاد الكميميسات هادو اللي كيكونوا بالحنه. يعني تقدروا ديروهم جوست هكا كيجيو ريحه زوينه. كيف ما شفتوا الطريقه كيفاش عمرت هاد الخنيشات هادو، كيجيو ساهلين وابخي تيديو مده طويله، يعني كيبقاو عاطين الريحه لمده طويله بزاف، وسورتو كيخليو لك ريحه زوينه. درت غير شويه ما درتش بزاف، ودرت هاد الكميه كاملين، هاد لي تيسو كاملين بقى ليا النص ديال القرعه، يعني مازال نقدر نستعمل بها دي زوطر تروك. يعني ما كاينلاش ديري بزاف، سورتو الا كنتي غادي ديري كل وحده في طبقه، يعني ديري غير نصيص بحال هذا الشكل هذا انا اللي وريت لكم يكفي. يعني ديجا هذا راه عاطي الريحه ديالو زوينه، وعجبوني انا هاد الخنيشات هادو. كيف ما قلت لكم الا ما عندكمش هاد الخنيشات هادو، يمكن لكم تاخذوا هادوك لي بابيي اللي كنديروا مع الحوايج باش كيطلقوا لنا اللون، اولا كيزيدونا الريحه زوينه، تاخذوهم وتحشيو هادو وسط منهم. ولكن كيخصكم تاخذوهم بشي سينتا باش ما يتزلعوش لكم. ولكن انا جو بريفير توجور هادي، حيت مسدوده، يعني حتى الا كان الدراري غادي يجيو يقيسوها ولا حداهم ولا غادي ياخذوا حوايجهم ويطيحوها، ما غاداش طيح حيت معقوده. ماشي معقوده، تشهيت معقوده البنات قلت معقوده مي تشهيت معقوده، جاني الجوع نوضنا. بالنسبه لهاد لاستيوس هادي بوغ لانستون معروف كلشي البنيتات كيديروا هاد لي الشميعات، وكل وحده شنو كدير على حساب لوغو ديالها ولي بوجي اللي الريحه اللي كتبغي تشم فيها. دونك بالنسبه لهاد لاستيوس هادي، دونك بقاو معايا باش تشوفوا شنو وليت كندير هنايا. دونك دابا بالنسبه للريحه اللي وليت كندير، ولات كتعجبني بزاف البنات، وقلتها لكم في السناب، اللي هي وليت كناخذ جوست ان تي بو ديال لاتيغ وكنبقى كنوضعها، يعني غير شويه كميه صغيره تنوضعها عليها، كنشعل الشمعه ديالي وكنخليها كذوب وكتعطر ليا الدار، كتعطي واحد الريحه ما نقولش لكم. بالنسبه انا عجبني هذا الغوز، يعني تقدروا تاخذوا الفيغ ولا البلو، مي انا بوغ لانستون عجبني هذا الغوز وعطاتني ريحه زوينه. وفاش كنقدر نستعملها غير دو فوا، يعني نقدر نعاود نطفي عليها. باغ اكزومبل انا استعملتها اليوم نطفي عليها، ونقدر نعاود نستعملها مره ثانيه اون فوا ما كيبقاش اللون غوز صافي كنحيدها. وكي اليوم قرر يلعب وكين على الشيطان دونك اجي ماما اجي. دونك اون فوا كتولي ما كيبقاش اللون ديالها غوز صافي، ديك الساعه كتعرفي كو راه ما بقاتش فيها ريحه، يعني ما كاينلاش تبقاي تزيدي تعاوديها مرات ثانيه. يعني جوج المرات بور لانستون كنديرها غير جوج المرات، كتكفيني غير جوج مرات، يعني ما كتكفينيش اكثر. سي بوغ سا كندير كميه قليله باش هكا نديرها بزاف. ما عرفتش فين اوكي اليوم جات تبرزيت. دونك فوالا هاد لاستيوس هادي حتى هي زوينه. فاش كديري لي زويل راهم ضروري كيتغسلوا ولا كيتمسحوا. اما بالنسبه لهاد لاتيغ هادي فاش كتحيد كتلقاي صعوبه معاها باش كتحيد، ما كتحيدش ديجا دغيا. دونك بقاو معايا شوفوا لاستيوس كيفاش نديرو نحيدوها فاسيل.
دونك بالنسبه لهذا باش نحيدو هذا فاسيلمون كنشدو كنوضعوه في الثلاجه جوست واحد 10 ديال الدقائق ولا ميم با غير شي شويه وكنعاود كنزولو. دونك دابا نخليه في الثلاجه واحد شويه. وبالنسبه لهذا اون فوا صافي كنخرجو من الثلاجه تنبدا تنضرب غير الجناب ديالو بالموس وهو تيبدا كيتحيد ليا فاسيلمون على هذه الطريقه هذه دغيا بلا ما كنتعذب معاه ما والو. دونك من بعد كنقدر نعاود نزيد واحد اخر باش يذوب. وبالنسبه لهذا هو غوز يعني مازال نعاود نوتيليزيه مي اون فوا كيولي صفر يعني هذا الغوز ما تيبقاش صافي ما كنعاودش نوتيليزيه صافي يعني كنعاود نحيدو ونوتيليزي واحد. بغيتي نسالينا الفيديو دونك هادو هما لي زاسوس اللي اون سومون كندير في هاد لي برودوي ديال لينور اللي انا كيعجبني. تقدروا ديروا بدي زوط برودوي اللي كيعجبوكم نفس الطريقه يعني غير انا بارطاجيت معكم الطريقه كنتمنى تكون عجبتكم. وحتى نتوما كنتو كديروا بدي زوط برودوي وشي برودوي كتغسلوا به الحوايج وكيعجبكم بارطاجيوه معنا هكا باش نعرفوا ونزيد نجرب وكاو يكون شي واحد حسن من هذا لينور حيت ما بغيتش نبدلو مي بغيت نكتشف زعما شي واحد اخر الا كان زوين. دونك كنقول لكم ميرسي البنات للتتبع ديالكم للفيديو. كنقول لكم الا ما كنتوش مازال اشتركتوا في القناه ديالي ما تنساوش تشتركوا في القناه باش هكا كتدعموني اكثر واكثر. كنقول لكم بلان بيزو وبسلام عليكم على البروشان فيديو.